Listen to me carefully. هنتكلم النهارده عن اصوات الحروف. الحرف والصوت بتاعه يا محمد. يعني انا هقول A A B B ف ف C C ك ك D D د د E E E F F G G G G H H H H I E E J J J J K K K K L L L L M M N N N O O O O P P P P Q Q Qu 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 R R R R like this word كده rabbit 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 S S snake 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 اللي هو الثعبان T T T T T T T T tiger شايف التايجر اللي هي البكتشر بتاعت النمر ت ت تايجر يو حرف اليو بقى بيعمل ازاي؟ اكنه تعبان شويه بيقول يو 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 umbrella umbrella في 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 W watch اللي هي يعني يشاهد بيتفرج على حاجة أو watch اللي هي الساعة X وطبعا في هنا اختلاف أو exception لأن حرف الإكس بيتنطق بعديد من الأصوات والكلمة دي علشان ننطقها صح هنقولها زايلوفون زايلوفون يعني حرف الاكس هنا مع حرف الواي عمل صوت جديد خالص بقى اسمه ايه؟ ز ز ز ز وده على عكس المعتاد بتاع حرف الاكس اللي هو اكس زي مثلا اكس راي اللي هي اشعه اكس انما حرف الاكس لما يجي مع حرف الواي هيدي ساوند جديد خالص اسمه ز ز ز ز زايلوفون ي اللي هي حرف الواي يو لعبة اليويو زي زبرا اللي هو الحمار الايه الوحشي تمام